السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. زي ما شفت في اسم الفيديو، النهاردة فيديو جامد. ليه جامد؟ لان النهاردة هقول لك مكان يعتبر مخزن للمؤثرات الصوتية، ساوند افكت. مكان النهاردة مكان ما اتشرحش عنه على اليوتيوب قبل كده، هتلاقيه عندنا وبس، والمكان ده مجاني. تابع معانا الشرح عشان تعرف ايه المكان ده واسمه وهتلاقيه فين. النهاردة عندنا شوية ساوندات زي ده مثلا، او زي ده، او زي ده. قبل ما نبدأ بس متنساش تعمل لايك واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس علشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة. وقبل ما نبدأ خدوا واحدة ليتس جو. لا مش دي، ايوه هي دي، يلا بينا. Let's go. يلا بينا بقى نبدأ في الشرح. زي ما شفت في المقدمة اللي احنا ايه، زودنا شوية حاجات كده، ظبطنا المونتاج، ظبطنا كل حاجة، صوت اوضح، رؤية اوضح، كل حاجة حلوة. كل ما عليك بس ايه، تعمل لايك واشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس علشان يوصلك كل الفيديوهات الجديدة. بص بقى، كل اللي عليك انك هتعمل ايه، هتروح على جوجل. تمام؟ بعد ما تروح على جوجل تكتب الكلمة اللي هسيبها لك في الوصف او في اول تعليق. تمام؟ الكلمة اللي قدامكوا دي، وتدوس بحث. اول موقع يظهر معاكم هتدخل عليه. ثانية واحدة عشان أنا كنت محمله. بص بقى يا رجالة، بعد ما تدخلوا عليه مبروك عليك. Let's go gambling. Oh dang it. Oh dang it. احنا لا لا لا، هو في شوية حاجات كده بس ايه، هتلاقي حاجات حلوة برضو، فانت دور كده. كل دول مشهورين. باشا البلد. باشا البلد. بلاش الصوت ده، لا بلاش ده. نخليه احلى مسا للجامعة. عين عليك والله، عين عليك، انت مش فاهم اي حاجة، انت مش فاهم. Your phone ringing. Your phone ringing. Big boy, come pick up your phone. عاوز بقى تحملها. كل اللي عليك انك هتضغط على الكلمة دي، ثانية واحدة، على الجزء ده. تمام؟ على الجزء ده. بعد ما تضغط عليه هدخلك على الجزئية دي، تنزل لحد ما تلاقي الكلمة دي. ثانية واحدة، هي دي، هتدوس عليها، الصوت هيتحمل عندك. تمام؟ تقدر بقى على اي فيديو ليك تستخدمه. مبروك عليك، مكتبة موسيقى كاملة مجانية بقى. تمام؟ بدون حقوق طبع ونشر، يعني الصوت اللي فيها مفهوش حقوق طبع ونشر. تمام؟ مبروك عليك، اكتر من 10,000 صوت. تمام؟ وفي لو دوست على علامة البحث دي اهي. تمام؟ تقدر بقى تكتب اي اسم ساوند افكت وان شاء الله هتلاقيه عندك. تمام؟ ده كان شرح فيديو النهاردة، رب يكون الفيديو عجبك وطريقة جديدة عجبتك. ولو عاوزنا نكمل في السلسلة دي فان شاء الله نكمل فيها. وادخل القناة كده، احنا الحمد لله في ظرف اسبوع بدأناها بالصفر،
ووصلنا الحمد لله ل129 مشترك. تمام، وان شاء الله مكملين ال1000 وال2000 وال100,000 ان شاء الله. حلمنا كبير، ومعاكو يا عيلة الجامدين نحقق الحلم ده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.